السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم محمد ورب جيمر، واليوم راح نلعب Pixel Gun 3D مع حبيبي كريم. هو دحين هو جالس بعيد عني لأنه صار حاليا الساعة طبعا 3 الفجر. شوفوا الساعة 3 الفجر، فطبعا ما نبغى الصوت يطلع كذا لأن متأخرين الوقت، فراح نلعب game ضد بعض كذا من Pixel Gun، ويمدينا بعدين يعني ننزل يعني مع بعض كذا سيرفرات ضد ناس كذا وندعسهم. طبعا انا وهو كنا لاعبين قبل في اللعبة ومجمعين اشياء وكذا، فهذا ال character حقي طبعا مظبط ال skin ومظبط الاشياء اللي علي. المهم طيب الحين راح ندخل game. طبعا الحين راح اسوي ال game طيب لين هو يدخل. okay خلينا نكتب اي اسم اي شيء، هذا لول مثلا، اي شيء ما تفرق اصلا. دخلت بسرعة ادخل. يلا الحين راح افتح ال game. Okay فتح المفضلة go battle لانه هو يدخل. معليش يا جماعة اللي كان الفيديو كذا صوته مرة واطي ومطين الصوت، بس كان مرة حار. Okay خلنا نشيل هذا السلاح. طيب اتفقنا لانه بيشيل دروع لان السلاح هذا مرة قوي. انا احط اول سلاح هذا. شلت دروعات ورني، ما شلتها. Okay قال لي حط السلاح، ببدأ ال game. ها يلا هتموت. والجوال معلق كذا touch مرة كذا معلق مرة ثقيل. ايه يا اخي هد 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 هد. يا حبوبي تعال اوريك انا وينك. المشكلة انك تتنطط. قتلته اول قتله. حاصل قتل. بالسكينة ذا الفاس حقك. هدي يا ابويا والله مرة قوي. خلاص السلاح حقي هذا ترى مو بشايفني او شب نسبيا شايفني يعني. والله قتلني من السيف حق هذا. طور بخليه diamond. راح ابعد بعيد عنه مرة. ما شفته بس تعال تعال يا حبيبي، انا مجاوب جايب السلاح. تعال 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 بس لا تبكي، هتموت هتموت، لا تحاول ان شاء الله اقتلك. وينك؟ تعال ها يا اخي وقف. استخدم ال sniper القوي عندك تقتلني يا اخي. موت يا اخي يا اخي موت. ما يموت ينفجر يا ليل ليل. تعال يا اخي وقف موت يا اخي. اوريك انا الحين بالسكين حقتي. لا راح اموت، راح اخسر. لا خسرت. انه جاب اني اتوقع ما finished تعادل. اوه ولا مو تعادل، هو فاز. Okay جاب علي اللي هو headshot اتوقع. نلعب game ثاني. Okay يلا ابدأ. لا وين باقي انت يا غشاش يا غشاش؟ ال noob ال noob ال noob ال noob ال noob ال noob. تاخذ السلاح. طيب طب تعال يا اخي خليك. ما تفقع، لا تحاول لا تحاول، لا تهايط، كلمة هايطي، لا تهايط، قلت لك لا تهايط، لا تهايط. في تهايط هنا مرة ثانية. هذا هو. لا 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 لا، أنا موت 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 موت. مرة راح ضربته مرة قوية، مرة قوية ضربته. كذا ضربة واحدة منه تنقص حوالي 10 أو 9، ما أدري. موت، وخر عني بالقنبلة هذي. لا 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 لا، قتلتك، قتلته مرة ثانية. لا هو صدقني ليه؟ والله انك تجي غدرات يا اكره لعب الغدرات هذا، اكره شيء يبيك صدري منه. لا لا تعال، خلاص تعال، اخر مش بعيد. تعال قرب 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 قرب، خذ القنبلة كذا، ما ضرتك ولا شيء. داعس بعيد، داعس بعيد. لا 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 لا، دحين نبدأ الحرب. لا لا لا، إيه، ابقى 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 بقيك التشيكن. تعال وينك؟ وينك وينك؟ تعال حبك هنا. انت بتنحاش مني، انت بتنحاش. يا حول والله السلاح هذا مشكلة ان اسلحتي قوية، اللي كان يلعب اللعبة قبلي في مدة انقطع علينا النت، وقاعد هو يلعب ويطور من نفسه وجاب اسلحة مرة كثير حلوة. انا ما جبت شيء للأسف. كنت بدي نلعب في النت هذا. ايش حصل؟ لا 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 والله فرحت الارموري بالغلط. يا حول. ما راح اتركك، ما راح اتركك. ها ها، ابغاك تبغى توخر، اعطيك بدال. وخر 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 يا اخي، والله انك لا. شوف ليه مرة ثانية بسبب سلاحة الميلي هذا، عشان انا ما عندي سلاح الميلي غير السكينة الطبيعية هذه. محتاجين ماتش مرة ثانية. اتوقع كذا وصلنا نهاية المقطع، بس كان مقطع كذا بسيط نوريكم اللعبة. إذا تبوني مقطع ثاني اللي هو بعد ضد ناس و مقاطع ثانية من اللعبة ننزلها مع بعض وكذا، وبصوت يطلع، بس إنه لكن الوقت متأخر. قول كلمة. أنا كريم أحمد، ازيكم؟ وربي يعجبكم الفيديو، تعملوا سبسكرايب. أوكي، أتمنى يكون عجبكم المقطع يا جماعة. معليش طولنا عليكم، أدري الفيديو ده كان ممل، معليش الوقت كان متأخر وكذا. ف معكم محمد وربي يمر، إلى اللقاء.